مثل فاستمعوا له. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب. ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره. إن الله ما قدروا الله حق قدره. إن الله لقوي عزيز. إن الله لقوي عزيز. إن الله لقوي عزيز. إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين
الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون واعبدوا ربكم وافعلوا الخير ربكم وافعلوا الخير وافعلوا الخير لازم تذكرها كده وافعلوا الخير رابوريا بريكا وافعلوا الخير वक्फन बरी के वसलम पुर वक्फ बरी क्यों जी क्या वजह या साकिन दे दे हाँ बिल्कुल ठीक है ना जी पूरे कुरान है जी रासन भाई यासा का नाम है ना जी बिल्कुल ही बरी पढ़े पूरे कुरान कदी बसी वक्फन वक्फन नसीर कदी नकीर जरा बरी कानून कायदा मिसाल आधा कदे एक आधा शामिल है चलो वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ्लिहून وافعلوا الخير لعلكم تفلحون صدق الله العظيم صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم الأمين